في l'exercice 18 عطاونا واحد لا فونكسيون f de x اللي هي 2x plus 1 elle a x moins 1 وتكون elle est définie sur 1 plus l'infini صافي مزيان وعطاونا الطابلو د فارياسيون ديالها هما ديجا يعني عطاونا لي ليميت فراسكم تقدروا نسولكم واحد لا كيسيون نقولوا لي ليميت ديال f de x بلا ما تحسبوهم كاينين لا ليميت 1 plus هي plus l'infini صافي يلا نتابعوا عفاكم x f قلنا عندنا من 1 حتى بلس لانفيني واحد ما كاينش ستريكتومون ديكروسونت شوفوا عفاكم صافي انتبهوا معايا حطوا البال لا كيسيون الاولى اش قالت لك مونطري كو اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اف موان 1 فهاد التمرين انا لوبجيكتيف عندي وتعرفوا تقولوا لا كونتينيتي وتقولوا وتخرجوا لنا لي كونديسيون ديال الفونكسيون ريسيبروك هنا ماشي نجي نقول كونتيني حيت ما قلت لكمش لا فونكسيون كونتيني دونك تكون تبينوها اون اف مالا est une fonction سميتها دو تيب ديال لي فونكسيون فونكسيون راسيونيل polynôme et la polynôme est une fonction rationnelle صافي جات من راسيو دونك définie c'est الدومين ديال الديفينيسيون ديالها définie sur كلمه sur 1 plus l'infini ياك دونك الا كانت راسيونيل وديفيني على واحد الدومين donc elle est continue في هذاك الدومين هذه propriété donc f est continue sur 1 plus l'infini طول بال في الاول كنا تنقول هي كونتينيو تجي ساهله خفيفه دابا لا علاش حيت باش نبين لا كونتينيتي ماشي الا جي خصني نقول شي حوايج ها هي لا كونتينيتي اش باقي خاصني باش نقول ان ادمي فونكسيون ريسيبروك لا مونوتوني ياك وعندنا طابلو د فارياسيون اف كي دايره elle est strictement décroissante et on a f est strictement décroissante sur 1 plus l'infini donc à la monotonie تاهي واش جوج ديال الهضرات اللي قلنا جوج ديال هاد لي كونديسيون عطاوني الحق نقول ان اف ادمي فونكسيون ريسيبروك عندي الحق حيت هادو هما اللي خاصنا دو f admet une fonction réciproque يعني عندها كاينه فونكسيون تردنا للور تفهمنا réciproque f moins 1 son domaine de départ في الاول كنا تنقادوها بجوج سطورات شوف دابا شحال بزاف son domaine الدومين ديال الديبار تيقول لكم تيقول بزاف ديال الدومين ديال الديبار الدومين ديال الديبار هو الدومين ديال الديفينيسيون son domaine de départ et شورت بال سماوها جي وخصني نكتب هادي ضروري هو اف وتندير ليماج ديال الانترفال اللي لا فونكسيون اف كونتينيو عليه و ستريكتومون مونوتون عليه صافي درت انا هي جي ها لا تحطيه ضروري تيبغيوك تعرفوا هاد لا بروبريتي ماشي جبنا اشنا هو هذاك الدومين و ابارتيغ دو طابلو قلنا هو من 2 حتى بلس لانفيني اوفر حيت ستريكتومون مونوتون وكان عندنا اوفر بيعطينا اوفر لا كيسيون 2 هذه اللي جينا دابا عليكم حطوا البال شوف عافاك غير خلي واخا قادتي عندنا بغينا كاينه فونكسيون ريسيبروك دابا خصنا نلقاوها ردوا البال اكس elle est définie فاش 2 plus l'infini donc x appartient 2 plus l'infini حيت بغينا f moins 1 de x et y تتكون هنا صافي y appartient ل 1 plus l'infini حنا قلنا تنقلبوا على f moins 1 de x دونك حنا ما عرفناش شحال هي f moins 1 de x هذا هو بوين دانتيروغاسيون ديالنا خصنا نلقاو حنا غنسميوه بجوج نسميوه y صافي ها هو y équivalent ولكن المشكله حنا ما عندناش f moins 1 de x هي علاش نقلبوا عندنا f de x اوكي عندنا واحد لا بروبريتي اش تقول لنا f moins 1 de x اللي كانت تساوي y دونك f de y كيقولها درنا x تساوي لنا x كاينه ولا لا فهم هادشي اشنا f de y تساوي x غنمشي ل f de x ليكسبرسيون ديال f de x f de y هي جوج y زائد واحد على y ناقص واحد فين ما كان x نبدلو ب y صافي واضح هادشي هاد ليكزومبل بالضبط غادي خصكم نتوما على قبل لي سويت عندكم واحد لا كيسيون في لي سويت تنخدموا بهادي تعطينا دونك هي اش هي تنعوضوا عادي 2y plus 1 على y moins 1 égale x صافي والو تنحل المعادله شنو هو لانكوني في هذه المعادله اكس لا هو y حنا علاش نقلبوا على f moins 1 de x f moins 1 de x هي y دونك لانكوني بالنسبه لنا في هذا الاكزرسيس هو y
دونك خصنا نحلوا معادله. باش نحلوا معادله خصنا نعزلوا لي زيكا كلهم في بارتي وحده. علاش؟ حيت اول حاجه هادي ما تعطينا ما تعطينا ايكواسيون ديال دوزيام دوغري، يعني بلا خصنا نزيدو ايكغيك. اش غندير؟ جوج تاع الوسطين جوج تاع الطرفين. ها هي 2 ايكغيك بلس 1 ايكال هاد اكس خصنا نضربوه في ايكغيك موان 1. فهمت؟ دونك اكس فاكتور ايكغيك موان 1 لي بارونتيز عندك نساوهم ايكيفالون اش. بقى لي خصني نشر باش يكون عندي لاكسي لهداك ايكغيك. دونك هي اكس ايكغيك موان اكس. تعزلنا دابا اللي فيهم ايكغيك، كاين هذا وهذا، هاد دو تيرم هاد دو تيرم، دونك خصني نجيبو عنده صافي واضح. دونك اش بغا تعطينا 2 ايكغيك موان اكس ايكغيك، هاد 2 ايكغيك تتفهم بحالها ياك، ايكال اش موان اكس بيبقى في بلاصتو، ان بيمشي الجهه الاخرى بيعطينا موان 1 موان اكس موان 1. هنا خصني نهز الايكغيك. كيف بديت نهزلو؟ خصني نعمل باش ايكغيك ايكيفالون ايكغيك فاكتور 2 موان اكس موان اكس موان 1. اش بقى باش نخلي ايكغيك بوحدها؟ نمشي نخرج الجهه الاخرى بيهبط لتحت حيت ضرب صافي. معادلات ايكيفالون ايكغيك ايكال موان اكس موان 1 كلشي هذا. لقينا ايكغيك اللي هو اف موان 1 دو اكس. الوغ pour tout x قلنا x appartient à l'intervalle 2 plus l'infini حيت هو الدومين ديال الديبار. f moins 1 de x هو اش؟ هو موان x moins 1 على 2 moins x. صافي؟ هادي لا فونكسيون ريسيبروك. وهاد ليكزومبل عافاكم راه مهم بزاف، مهم بزاف هاد ليكزومبل بالضبط في لا فونكسيون ريسيبروك. غادي نحتاجوه بزاف في لي سويت عافاكم تخدموه تعاودوه تعاودوه تعاودوه. صافي؟ هذا